يا شو اسمه، تشوف تستمتع يا لا تسوي. شكرا. هذا خامطين من عندنا مال الاشوريين، الاسد الاسطوري. شنو هاي؟ هذا طبعا صايد له يمكن اسد او هيك شي، ما اتذكر. هاي هنا سوالف الفراعنة. هاي هنا سوالف الفراعنة شباب. خليني اصور بالانستغرام. ها؟ دقيقة اي هسه نفتح. ها دقيقة شباب، خلينا نصور story. السلام عليكم شباب، احنا.